محمد، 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 السلام عليكم. السلام. ضيف ربي. هضرة بيد. هاي. الله فيك صاحبي. لاباس؟ الحمد لله. ça va شويه؟ الله لا رحمه. نعمه. الحمد لله. نريحوا شويه. ريح ريح. هيا روح. الله يحفظك. امين امين ان شاء الله. يا خويا، حصه تاعنا راك تعرفها. الحمد لله، والله لا. عجبك؟ ديما ديما متبعها. الله يحفظك. والله. الله يحفظك، بارك الله فيك. شو حصه تاعنا، بلا ما نقول لك رانا الامثال الشعبيه، انت باش تقدر تفيدنا. عندي شعر، انا شعر. قول لي. كاين ينطبق على الأميمة وينطبق على الجزائر يعني. هيا قول لي، روح نبدو بالوليد، راني متوحشها، روح. بارك الله فيك. نبدا نحكي على الأميمة. أمية غالية علينا يا كز في وسط الدار، نغطوك برمش عينينا واللي يحبوك كثار، نتمناك وردة في جنينة ونحكي لك كل الأسرار، اللي راهو صاري فينا قنابل ودمار، بك لينا عينينا وقتلوا كبار وصغار، خدعوك يا الحنينة وخلوا القلب محتار، الكل خلقنا من طينة وخلقنا الله القهار، مؤمن يقتل في مؤمنة وما خايف من الأضرار، يا رب للخير هدينا وانت هو الستار. الله الله عليك، الله الله عليك، والله يحفظك يا خويا. انا نخلي لك واحد الامانه ونروح نكمل طريقي، عندي طريق. بارك الله فيك، ما قعدوا تفطروا. والو والو. كاين حريرة، كاين. والو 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 والو، اعطيني. اخويا بارك الله فيك. الله يحفظك. امين ان شاء الله. يعطيك الصحه. تلقاو هزين ان شاء الله. هذه الامانه خليها لك. أيوة، بارك الله فيك. وتهلا في روحك بزاف بزاف عبد الرحمن. امين امين. انت انسان طيب. وانتم ثاني، والله لا انتم طيبين اكثر مني. الله يحفظك. الله يحفظك انت ثاني. أيوة، والله الله بارك يحفظ المجموعه ان شاء الله. يعطيك الصحه. ايوه، وسعى عيدكم وسعى رمضانكم. الله يحفظك، انت ثاني بارك تعيد الله بالصحه. فيك. هيا في تهلا في إن شاء روحك. الله. صحيح.